مرحبا بكم. باش نتعداو للإكزرسيس 3 ديما في ليزيمو انكوربوريل. نحاولو نخدمو لإكزرسيس 3. دونك لإكزرسيس 3 بالنسبة لينا سي ان كا دونك نتاع immobilisation دونك انكوربوريل. دونك نقراو هاي السوسيتي. بون المطلوب منا كونتابيليزي زوبيراسيون رياليزي ستاك. La société Nahda fabrique des produits d'entretien et des détergents. Le 16.2, elle vient de mettre au point un procédé de fabrication qui permet de réduire les coûts de production à l'aide de nouvelles réactions chimiques. Elle dépose à cet effet, à cette date, un dossier pour l'obtention d'un brevet. Voilà, c'est un cas de brevet. Donc, la mise au point du nouveau procédé a coûté, selon les fiches de calcul analytique, les montants raisonnables. في janvier في février وعملنا ان دوسي ادمنستراتيف بور لوبتونسيون دان بروفي براءة اختراع. دونك اللي باش نبرفتوه دونك الاختراع نتاعنا. هنا نردو بالنا من حاجة قبل ما يتعدى البروفي تحصلنا عليه 26 لي مونطون هذوما اللي صرفناهم قبل يتسماو سي دي ديبونس دو ديفلوبمون. لأن صحيح خدم معناها في الفاز دو ديفلوبمون. دونك من الأول بالكل هذوما لي مونطون هذا باش تعداو كوم ايتون دي فري دو ديفلوبمون، ومن بعد اون فوا تبرفد البرودوي باش نعديو كوم ايتون ان بروفي. كيفاش تتم العملية هذه؟ دونك في الدات لو 16/2 هي الدات نتاع معناها وقت اللي حطت ان بروسيدي دو فابريكاسيون معناها دخلنا في الرسمي في الفاز دو ديفلوبمون. باش نجيو نحطو لانفستيسمون دو ريشيرش 8000 في الدي بي وفي الكريدي ترانسفير دو شارج. معناها الفلوس هذوما اللي صرفناهم على الديفلوبمون الكل باش يصير عليهم ان ترانسفير و ان فيرمون ان كونت ديموبيليزاسيون لانفستيسمون دو ريشيرش ديفلوبمون. باش يكون ان كونت دو ريشيرش اللي فيه لي مونطون هذوما 4850 و 3150 وبعض. من بعد في الفاز وقت اللي صحونا ال 26 باش يتم باش نزيدو لي مونطون هذوما يدخلوا في حق لو بروفي 650 و 700 اللي هما اللي فري ادمينستراتيف. دو تيل فاصون كيفاش نعديهم باش نحولوهم الكل في الكونت كونسيسيون دو مارك بروفي ليسونس اكسيتيرا. لو كونت 212 نتاع تو سكي بروفي 9350 اللي هما شنو عندنا بارتي لانفستيسمون دو ريشيرش اللي حسبناها من الاول بالكل، ونزيدوهم 1350 اللي هما بيان سور 700 و 700 و 650 واللي احنا خلصناهم بار شيك بانكير نورمالمون خلصناهم بار شيك كالعاده. دونك ما حطيناش مي احنا هنا حطينا كونه هو الخلاص تم بار شيك بانكير. دونك لي مونطون هذوما ماشي زايده شي تزادو. دونك دو تيل فاصون عندنا ان بروفي كي اللي يسوى 900 و 350 مع بعض. دونك هذا دونك بالنسبه للإكزرسيس 3. ان شاء الله تكونوا فهمتوا وربي معكم.